بعد ما عجباتكم المساحة قولكم سولتونا على المحيط اللي هو العبار ديال اشكالنا من على برا. على بركة الله. انا المربع، سولتوني على المحيط، سهلة بما ان اضلاعي بربعه كيف كيف، شدهم وجمعهم 1 زائد 1، ولا ما بغيتيش تعذب وتجمعهم 1 ب1، شد غير ضلع واحد وضربه في 4، وها انت درتي بيا دوره كاملة. انا المثلث وجيتكم بشكل جديد، المحيط ديالي اسهل من المساحة، دابا ما كاين لا ارتفاع لا قاعدة. غادي تشدوا الاضلاع ديالي ب3 وديروا ليهم عملية زائد، ساهله ياكو، راني تقريبا بحال الخالي المربع. عقلتوا عليا، انا المستطيل والمحيط ديالي تا هو ساهل كيف لما، بحال الا بغيتو تجيبوا دوره كاملة على الضلوع ديالي، يعني يا اما تشدوهم كاملين وديروا ليهم عملية زائد، ولا شدوا الصغير وزيدوا عليه الكبير وضربوا اللي خرج لكم في جوج. انا خالتكم الدائرة، ديك المرة وريتكم مساحة القرص ديالي، واليوم غتعرفوا حتى المحيط. راك عقلتوا على pi اللي هي 3.14، غتشدوها وضربوها في الشعاع ديالي R، واللي خرج ضربوه في جوج. سهلة مهله، عقلوا معايا، الشعاع في pi واللي خرج ضربوه في جوج، وهذا هو المحيط ديالي يا الحباب. وها انتم دابا عرفتوا تحسبوا المحيط حتى هو. خلوا لينا شي like وقولوا لينا الاشكال الاخرى اللي بغيتو. bye bye.